لك اسمعوا لا، بتقولوا لأبو عرب وأبو النار، العقيد أبو شهاب بده ينتف شعر شواربكم شعرة شعرة إذا بتجربوا تفوتوا على حارة الضبع. هيك قل له عقيد؟ بالحرف الواحد مثل ما عم فهمك. أمرك عقيد، والله لقول له بالحرف الواحد كل شيء. وانت هي الحارة لك وهبنا اياها، خلقتك ما بقى بدي اشوفها هون. أمرك. يلا برمي. أمرك عقيد، والله ما عاد هي. غصب عني لك بمخصباتكم. هيك كمان بدي انطر شواربي شوارب ابو عرب هذا مش عرب. ولا اكثر من هيك عقيد، قد انتف لك اياهم شعره شعره. خلاص ولا ابو غالب خلاص. انا ما دخلني عقيد، والله هو اللي قد ينتف لك اياهم. لا شوف يا ابو شهاب بده ينتف شواربه شعره شعره، هو ورجع لساته. لك وانت شو اخذك على حارة الضبع؟ شو اخذك؟ اخ اخ عليك يا ابو الحكم، ما كنت تفهم علي، لك مشان يصير اللي صار. لك شبك لك حمدي، شوفي الدرك جايين يفتشوا حارتنا يا عقيد، فوت خبي سلاحك، اوعى فوت بسرعة. لك انت شو عرفك؟ انا كنت بالسرايا هنيك وسمعت طراطيش كلام من الناس، الدرك قاصدين حارتنا وبده يفتشوا بيوتها وكل ناسها. ما فوت شوفي عندك سلاح خبيه اوعى، وجهز حالك للتفتيش، انا رايح اخبر اهل الحارة. ماشي؟ ايه يلا معك، يلا سلام. نعم سيدي، حاضر سيدي، احترام سيدي، شد اياك. حاضر سيدي، على عيني سيدي، احترامي. جهز العناصر بسرعة. حاضر سيدي. ليش طالبين مؤازرة من عندي من المخفر للعسكر؟ معناها صاير شيء، وشيء كبير. الله يستر. وهدول مختار حق الصوفات، بعت لك اياهم ابو عمر. لسه موديات يا ابو عناد. بدك تسوي الحارة. شو؟